ويسحب الذيب من الخلاء. والله أقبل. حي والله، اشوفك يا ابو ريفة. تعال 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 ارحب، تعال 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 تعال، ارحب ارحب ارحب. روح. حي والله، اشوفك. يلا يلا، اللي هو مشتاق لك يا ابو ريفة. هلا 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 هلا.